الدورة هذه رغم المشاكل الكل نتاع الدورة الأولى ما زالت موجودة، ما زلنا نتنفسوا ما زلنا نتنفسوا، ونحس الرغبة نتاع الناس نتاع الكافية إيسونسيلمون أنهم يستناو في سكة جاز من الساحل من الجنوب، ناس عاونت ماديا ومعنويا. نشكر برشا لي سبونسور اللي متصورين البرة في البوكار اللي عطاو الثقة رغم الظرف الاقتصادي الصعيب، ورغم أنه كل واحد أخذ راسي وضرب، وناس كل شد دارها وناس كل تربي في ولاد وتعمل في الفيلات والديار، فما ناس مازالت شد صحيح وتحب تفتك الشارع وتحب ترجع وتحب تعمل العمل الثقافي المباشر من خلال ليزاكتيفيتي كولتوريل دو بروكسيميتي. نشكر الناس هذوما، نشكر الناس هذوما الكل. حزين شويه، حزين شويه على خاطر معناه المهرجان في دورته الاولى، باش نكون معاكم صريح، خلى كيلكو سيكال معناه مع بعض الفنانين اللي بكل صراحه نقولها احنا معناه عملناه صارت لنا مشكله، ومن خلالكم انا صارت لي مشكله مع الفنان محمد علي كمون، واللي نقولها بدون اي تحرج انه وقع مشكله في خلاصه، ولكن احنا ما نتعاهدوا بتعهداتنا ما نقلبوا حد، والفلوس اللي عملناها عملنا بها ثقافه، اللي بنينا بها ديار ولا ربينا بها اولادنا، صار ظرف طارئ جدا جدا جدا. ومن خلالكم اعتذر للفنان محمد علي كمون، واعتذر لجميع الفنانين، واعتذر من خلال هو وراه البناء السين الموسيقال اللي نعملوا فيه اليوم سكة جاز وغيره، اي مهرجان مهما كان نوعه راهو معمول باش نقويه في لسان، باش نخلقوا اكثر فرص للفنانين باش يطلعوا سرسان. راهو مهرجان مش تنظيم، المهرجان سين وفنان خاصة. دونك انا نحب نطمن الفنانين، ما تخافوش، سكة جاز راهو سولفابل، سكة جاز راهو كريديبل، سكة جاز يتعامل مع فنانين كبار من العالم، يصيروا حاجات، تصير ازمات. هذه دورة أولى عملنا فيها برشا أغلاط، خاصة وأنه الناس كلها تعرف، وعرفت سومة تساكر تبع بها سكة جاز عمناول، وأنا وغفران بشاوش هي كانت المديرة نتاعو عمناول، وأنا برادي لتيكي بور سوفي الارتستيك، ما حبيناش الفنان يلعب أمام قاعة خالية، معناه فما شكون باع داره، فما شكون باع الأرض وعاوني، فما شكون كمل روحه، فما شكون صايب شيكات على خاطري أنا، وعلى خاطر الكيف اللي تو مش على خاطري أنا. دوك نحبكم بربي هذا مساج بكل لطف نوجهوا الفنانين باش نتعاونوا عليها، لسان ميوزيكال، لسان ميوزيكال راهي اليوم في حاجه لدعم الناس الكل. فرحان رغم اللي صار هذا الكل، انه الفنان محمد علي كمون كان متفهم، ونوحي نحييه ونحبه برشا، ونقول راك فنان كبير، وراهو يا محمد علي انت تعرف البير وخطاه، وتعرف الدنيا الكل، وان شاء الله ما تعودش الاغلاط هذيا، وان شاء الله ديما نقعدوا في علاقه قدر واحترام بين الناس الكل.